तलावत के लिए दावत दे रहा हूँ। तशरीफ़ लाते हैं ज़ीनतुल कुर्रा शम्सुल कुर्रा, पाकिस्तान की बड़ी मारूफ शख्सियत अल-कारी अल-मुक़री सईदुल्लाह सईद साहब कि वो आए कलाम रब्बानी की आयात मुक़द्दसा सुनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اجعل لي آية. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. قال رب اجعل لي آية. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. اللهم زد فزد. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. ما شاء الله بارك الله في علمك بارك الله في صوتك ما شاء الله أحسنت. فخرج على قومه من المحراب فأوحى
شاء الله أحسنت ما شاء الله الله أكبر ما شاء الله يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. ما شاء الله ما شاء الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. ما شاء الله. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. ما شاء الله الله أكبر أحسنت يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا. ما شاء الله. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. ما شاء الله ما شاء الله. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن
ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله يا شيخ. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا ما شاء الله. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله بارك الله. ولم يمسسني بشر ولم أكن بغيا. ما شاء الله. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أكرمك الله يا شيخ. قد أفلح من زكاها ما شاء الله ما شاء الله. وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. नारे तकबीर, शान कुरान, अजमत कुरान, कारी सईदुल्लाह सईद साहब। قد أفلح من زكاها ما شاء الله. وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها بعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله. नारे तकबीर, शान कुरान, अजमत कुरान, कारिउल कुरान, कारी सईदुल्लाह सईद साहब। قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله ما شاء الله. जिंदाबाद ما شاء الله. صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. الله مزيد فزيد. بارك الله في علمك.